السلام عليكم. مرحبا بكم في قناة زكي للغة الفرنسية مع درس من دروس التعليم العتيق السنة الأولى إعدادي. الدرس ديال اليوم غنشوفو لاكور دو بارتيسيب باسي. لاكور دو بارتيسيب باسي. صحيح شفنا لو بارتيسيب باسي في السنة الماضية في السنة السادسة ابتدائي التعليم العتيق. اليوم في السنة الأولى إعدادي التعليم العتيق غنشوفو لاكور دو بارتيسيب باسي. ولكن ما فيها باش نديرو تذكير اشنو هو لو بارتيسيب باسي وعاد نشرحوا شنو هو لاكور. لو بارتيسيب باسي هو داك لو فيرب، يعني لو بارتيسيب باسي هو فعل فيرب. لو بارتيسيب باسي هو داك لو فيرب اللي كيجي مباشرة بعد لوكسيليير اتر او لوكسيليير افوار مصرفين. يعني لوكسيليير اتر ولوكسيليير افوار مصرفين زائد داك لو فيرب اللي كيجي قدامهم هو لو بارتيسيب باسي. بيان، إلا شويه عقلتوا على السنه الماضيه، إلا عندنا لوكسيليير اتر ولوكسيليير افوار مصرفين او بريزون زائد واحد لو فيرب مصرف، اش كنقولوا لهاد لو طون؟ سي لو باسي كومبوزي. يعني لوكسيليير اتر ولوكسيليير افوار مصرفين، إلا كان قدامهم لو فيرب سي لو بارتيسيب باسي. يعني لو بارتيسيب باسي، نعاود ثاني، لو بارتيسيب باسي شنو هو؟ لو بارتيسيب باسي هو سي ان فيرب اول حاجه، ولو بارتيسيب باسي هو سي ان فيرب وكيجي بعد اتر و افوار. اتر او افوار واحد فيهم كيكون لو فيرب اتر مصرف، يعني اذا كان قدامه الفعل راه سي لو بارتيسيب باسي. الا عندنا افوار مصرف وقدامه فعل راه سي لو بارتيسيب باسي. داكوغ. والسنه الماضيه شفنا لو باسي كومبوزي اللي هو ان طون دو باسي. شفنا لو باسي كومبوزي وشرحناه بانه لو باسي كومبوزي شنو هو؟ لوكسيليير اتر او افوار، يعني لوكسيليير اتر او افوار زائد لو بارتيسيب باسي. وهذا الشيء اللي غنشوفو في هذا الدرس هو لاكور دو بارتيسيب باسي. يعني لو بارتيسيب باسي شرحناه اللي هو فعل كيجي مباشره بعد اتر او افوار مصرف، يعني اتر و افوار مصرفين كيكون قدام واحد لو فيرب، هذاك هو لو بارتيسيب باسي. دابا غنشوفو لاكور. شنو هو لاكور؟ لاكور بسيط جدا. لاكور هو كنزيدو او ديال فيمينا وكنزيدو اس ديال لو بلوريال، هذاك هو لاكور. لاكور هو انك يعني كدير، يعني كتماركي فيمينا، يعني كدير او ديال فيمينا وكدير اس ديال لو بلوريال. الدرس ديال اليوم غنشوفو لاكور دو بارتيسيب باسي. امتى كنديرو ليه لاكور؟ يعني امتى كنزيدو داك او ديال فيمينا وامتى اللي كنزيدو اس ديال لو بلوريال. حيت كاينين بعض لي كا، كاين بعض الحالات اللي كنزيدو فيها داك او ديال فيمينا، داك لاكور كنديروه، بعض المرات ما كنديروش، يعني بعض المرات ما كنزيدوش او ولا اس ديال لو بلوريال. هادشي اللي غادي نشوفو في هاد الدرس. لاكور دو بارتيسيب باسي. لو بارتيسيب باسي conjugue avec l'auxiliaire être. يعني إلا عندك لو بارتيسيب باسي ومصرف conjugue مصرف avec l'auxiliaire être ومصرف مع الفعل être, s'accorde en genre et en nombre. يعني il s'accorde en genre et en nombre avec le sujet du verbe. غادي نعاود. Le participe passé conjugue avec l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre. يعني إلا عندك le participe passé وهذا le participe passé مصرف مع l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre. هاد الكلمات غتبقى تسمعوهم en genre en nombre. En genre كنعنيو masculin féminin, en nombre كنعنيو singulier pluriel. يعني إلا عندك participe passé مصرف مع l'auxiliaire être راه هادو راه كيس، يعني لاكور يعني كنزيدو ليه او ولا اس ديال féminin en genre et en nombre، يعني en genre masculin féminin, en nombre singulier pluriel avec le sujet du verbe. مع داك لو سوجي اللي معاه، يعني الا كان فيمينان كنزيدو او، كان اس كنزيدو اس، يعني الا كان بلوريال كنزيدو اس ديال لو بلوريال. il prend، هذا الشيء دابا اللي غندير، il prend un e au féminin، هذا الشيء دابا اللي كنشرح، il prend un e au féminin، يعني كنزيدو او في الفيمينا في المؤنث، et un s au pluriel، عفوا، et un s au pluriel، يعني كنزيدو واحد او ديال الفيمينا وواحد اس ديال الجمع. اكزومبل، مثال،
La famille est réunie. هنايا كنهضروا le participe passé conjugué avec l'auxiliaire être. Avoir ما هضرناش عليه. Le participe passé اللي معاها être اللي مصرفه مع être. La famille est le verbe être réunie. هذا هو le participe passé. اشنو قلنا بالنسبه للبارتيسيب باسي؟ لو بارتيسيب باسي كيجي مباشره مع لوكسيليير être او avoir. هنا عندنا être. La famille sujet. La famille هي le sujet. La famille هي le sujet. Et l'auxiliaire être réuni participe passé. Le sujet هنايا la famille. اشنو عندنا في le sujet؟ عندنا féminin. féminin حيت بادي بلا. La famille est réunie. الأسرة اجتمعت. La famille est réunie. La famille féminin يعني إلا عندنا féminin هنايا في السوجي وعندنا لوكسيليير être كيكون لاكور يعني réuni درنا ليه واحد او ديال féminin. داكشي اللي قلنا لكم قبيله il s'accorde en genre et en nombre avec le sujet du verbe. إلا عندنا le participe passé conjugue avec l'auxiliaire être. يعني إلا عندنا le participe passé conjugué avec l'auxiliaire être كتكون لاكور. هنا عندنا l'auxiliaire être ها هو. La famille est réunie. Les familles هنايا حولناها لجمع. Les familles sont réunies. عاوتاني هنا عندنا l'auxiliaire être وكنعرفوا بأن l'auxiliaire être إلا مصرف مع le participe passé كيكون لاكور. هنا عندنا les familles اللي هما الجمع ولكن الجمع قبل منه راه féminin. La famille les familles sont réunies يعني هذه راه féminin pluriel يعني خصنا ندير اس. علاش درنا اس؟ حيت عندنا لوكسيليير être. وهادشي اللي شفنا في هذه القاعده بان لو participe passé conjugué avec l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre avec le sujet du verbe. هنا عندنا féminin عندنا مؤنث درنا هنا عندنا جمع المؤنث درنا اس مع لوكسيليير être. هنا عندنا درنا féminin لا وحده لا famille وحده la famille est réunie عندنا féminin درنا هنا عندنا الجمع les familles sont réunies درنا ديال féminin حيت كاين هنايا ديال féminin la famille les familles es حيت كاين le pluriel féminin ولا le féminin pluriel. D'accord. هذا avec l'auxiliaire être. دابا غنشوفوا avec l'auxiliaire avoir. Le participe passé conjugué avec l'auxiliaire le participe passé conjugué avec l'auxiliaire avoir ne s'accorde pas avec le sujet du verbe. هنا العكس ديال être il s'accorde. L'auxiliaire avoir là il ne s'accorde pas avec le sujet سواء كان هذاك السوجي pluriel ولا féminin ما كنديروش ليه لا ديال féminin لا اس ديال pluriel. يعني الا عندك l'auxiliaire avoir الا عندك l'auxiliaire avoir مع le participe passé il ne s'accorde pas يعني ما كنديرو لا ديال féminin لا اس ديال pluriel. هذه هي القاعده. مثال exemple il a reçu un cadeau. هنا درنا il a reçu هو le participe passé هنا كاين l'auxiliaire avoir. il a reçu un cadeau يعني تلقى جائزة أو تلقى هدية. il a reçu un cadeau. غنحولوا هذه الجمع نشوفوا واش غنضيفوا اس ديال الجمع. ils ont هنا عندي il a avoir participe passé. il a reçu هنا عندي sujet il a avoir reçu participe passé. cadeau ما كيهمناش. cadeau c'est un COD complément d'objet direct ولكن كيهمنا هنا هو هذا reçu اللي هو le verbe recevoir. c'est un verbe de troisième groupe. elle a reçu un cadeau. نحولوه للجمع نشوفوا واش غنديروا l'accord ديال le pluriel ديال الجمع. il a reçu ils ont هنا حولنا الجمع. ils ont l'auxiliaire avoir. ils ont reçu هنا كاين الجمع وكاين avoir ولكن reçu واش هنا ضفنا ديال الجمع درنا لاكور ديال الجمع حيت عندنا هنايا ils ont يعني هما ils ont جمع il avec s ils ont reçu. واش participe passé le verbe recevoir زدنا ليه اس لا. علاش؟ حيت عندنا l'auxiliaire avoir. الا عندك l'auxiliaire avoir ما كنديروش لاكور سواء féminin ولا pluriel سواء ديال féminin يعني ديال المؤنث ولا اس ديال لو pluriel. يعني هنايا القاعده شنو هي؟ الا عندك لو participe passé وهذا لو participe passé يعني هذا الفعل ديال لو participe passé مصرف مع l'auxiliaire être
كنديروا لاكور على حساب لو سوجي اللي كاين. الا كاين لو سوجي فيمينان كنديروا او، الا كان بلوريال كنديروا اس، الا كان فيمينان بلوريال كنديروا او اس، كان يعني ماسكولين بلوريال كنديروا غير اس بلا او حيت ما كانش فيمينان. يعني الا كان فيمينان كنديروا او، كان بلوريال فيمينان كنديروا او اس، كان بلوريال ماسكولين كنديروا اس مع لوكسيلير اتر. الا عندنا لوكسيلير افوار il n'y a pas d'accord، ما كنديروش لاكور، il n'y a pas l'accord، لاكور ما كايناش. داكور لاكور هي اننا مع لوكسيلير افوار ما كنضيفو لا اس ديال الجمع لا او ديال الفيمينان، ما كنضيفو والو، كنخليو لو بارتيسيب باسي كما هي. بيان. بالنسبه نرجعوا عاوتاني لو بارتيسيب باسي، لي فيرب دو بروميير جروب كنديروهم او اكسون بارتيسيب باسي، دوزيام جروب كنديرو لهم اي، تروازيام جروب كيتغيروا، بعض المرات كنديرو تي، بعض المرات كنديرو اس، بعض المرات كيكون او في الاخر على حساب، وبعض المرات كنديرو حتى او اكسون غنشوفو من بعد. يعني على حساب لو فيرب. يعني الا عندك فيرب بروميير جروب او اكسون، دوزيام جروب اي، هذه قاعده. بالنسبه للتروازيام جروب راه كيتغير لو بارتيسيب باسي ديالو. كاين واحد الدرس ديال لو بارتيسيب باسي ديال التروازيام جروب غنشوفو ان شاء الله، يعني حتى نوصلوا ان شاء الله وغنديروا لو بارتيسيب باسي ديال دي فيرب دو بروميير دو تروازيام جروب، حيت هما كيتغيروا، ils sont variants، يعني ils sont variants، يعني لو بارتيسيب باسي اي فاريي. داكور، يعني كتغير، هي ماشي ستابل، ماشي بحال بروميير جروب اللي كنديروا فيه ديما او اكسون، دوزيام جروب ديما كنديروا فيه اي. مزيان، يعني كنديروا او اكسون وكنديروا اي. الا جاب الله عندنا لوكسيلير افوار راه كنخليو نيت هذيك كنديروا او اكسون ديما ولا اي. كان لوكسيلير اتر راه هاد او اكسون، الا عندنا مؤنث كنزيدوا ليه او اكسون او، الا عندنا جمع المؤنث كنديروا او اكسون او اس. نفس الشيء بالنسبه دوزيام جروب، الا كان عندنا لوكسيلير افوار راه كتبقى ديما اي ما كتغيرش. عندنا لوكسيلير اتر راه كنديروا اي او الا عندنا سوجي فيمينان سانغولير، الا عندنا فيمينان بلوريال كنديروا اي او اس اللي هي بالنسبه لدوزيام جروب، حيت فيه اصلا اي كاينه كنزيدوا ليه غير او اس الا عندنا فيمينان بلوريال. داكور، هادشي اللي عندنا في هاد الدرس. يعني ما تنساوش الا عندكم شي اقتراحات ولا عندكم شي تعاليق انكم تكتبوها في اسفل الفيديو. عجبكم الفيديو ديروا لايك، ما تنساوش كذلك تشتركوا في القناه وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل جديد. كنتمنى ان الدرس وصلكم بخير وعلى خير. عندكم شي اقتراحات ولا شي حاجه يعني ما تبخلوش علينا وكتبوهم لينا، راه انطلاقا من الملاحظات ديالكم كنستافدوا حتى حنايا كذلك. وكنشكر على يعني بهذه المناسبه كنشكر الناس اللي عطاوني بعض الملاحظات، وان شاء الله راني غادي نطبقها ان شاء الله، اللي هي ملاحظات بطبيعه الحال يعني في المحل ديالها. اللي عنده شي اقتراح يعني ما يتعطلش، حنايا راه في البدايه ديالنا، واي حاجه كتقولوها راه كنستافدوا مني وكنستافد منكم كذلك. هادشي راه هذه هي القاعده، انني كنستافد منكم وانتم كتستافدوا مني. الا كان عندكم شي اقتراح ولا اي حاجه يعني ما تبخلوش. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.